صباح الخير، شلونكم حبايبي؟ الساعة 5 الصبح وانتظر طلاب السادس يجون، ما باقي شي ان شاء الله على الامتحانات مالتهم، بس الاسبوع الجاي يوم الاربعاء راح يصير اخر يوم. بنفس الوقت عندنا امتحانات مال طلاب الكلية، هي ما نخلص احنا. حاليا الساعة 4:55، أنا قبل 10 دقائق تقريبا اجيت. شباب اليوم تفاعلكم مطلوب، أريد تتفاعلون. تحياتي لكم.